مدينة القدس لم تكن يوما لليهود تاريخا ولا وطنا. وقد يسأل سائل: ألم يدخل اليهود مدينة القدس؟ ألم يقيموا فيها مملكة لهم ردحا من الزمان؟ والإجابة التاريخية عن هذا هي أن بني إسرائيل دخلوا القدس فعلا، وأقاموا فيها مملكة لهم فعلا، وكان هذا في عهد داود وابنه سليمان عليهما السلام. وقد عاشت هذه المملكة اليهودية في القدس 70 سنة، نعم 70 سنة فقط هي عمر اليهود في القدس بلا زيادة ولا نقصان. لم يكن لهم عهد بتلك المدينة يزيد على ذلك الزمان، وهي فترة قصيرة جدا من تاريخ مدينة القدس. وتاريخ القدس يضاهي تاريخ مصر وهي أقدم بلاد العالم. وتاريخ القدس يتكون من مراحل طويلة، كل مرحلة دامت مئات السنين. المرحلة العربية الأولى التي جاءت فيها قبائل كنعان العربية واستوطنت فلسطين وزرعت أرضها وبنت فيها القرى، وهي مرحلة طويلة استمرت زهاء 2000 من السنين. تعاقب بعدها على القدس من تعاقب على غزو فلسطين وحكمها والإقامة فيها عديدة، هي الآشوريين والبابليين والفرس والمصريين واليونان والرومان. وقد أقام كل من هؤلاء مرحلة تاريخية أطول من السنوات 70 التي عاشها بنو إسرائيل في القدس، دون أن يدعي أحد منهم ما يدعيه اليهود في زماننا هذا من أن لهم حقا تاريخيا في القدس وفي فلسطين جميعا. بدأت تلك السنوات 70 عندما دخل النبي داود عليه السلام القدس في سنة 50 وألف قبل الميلاد أو حول هذا التاريخ، ولم يبني معبدا ولم يبني في القدس هيكلا. فقد جاء في العهد القديم في سفر الأيام الأول ما يلي: قال داود لسليمان: يا بني، قد كان في قلبي أن أبني بيتا لاسم الرب إلهي، فكان إلي كلام الرب قائلا: قد سفكت دماء كثيرة وعملت حروبا عظيمة، فلا تبني بيتا لاسمي، لأنك سفكت دماء كثيرة على الأرض أمامي. هو ذا يولد لك ابن اسمه يكون سليمان، هو يبني بيتا لاسمي. وظل داود عليه السلام يؤدي صلواته في خيمة من الشعر. وبنى سليمان بن داود عليهما السلام المعبد، وكان معبدا صغيرا ملحقا بالقصر الملكي، وبابه مفتوح من جهة القصر لأنه خاص بسليمان عليه السلام وبحاشيته وزوجاته. هذا المعبد يسمونه الهيكل الأول، ولم يدم هذا المعبد طويلا، لأن أولاد داود وسليمان قد نشبت بينهم المنازعات والمناوشات، فلم يستمروا في حكم القدس وفلسطين طويلا. أغار عليها المصريون من جانب والآشوريون من جانب، وصارت المنطقة كلها منطقة معارك وحروب، خربت مدنها وشتتت سكانها. ثم ظهرت قوة كبيرة في الشرق هم البابليون، فاقتحموا المدينة سنة 87 و500 قبل الميلاد، ودخلها نبوخذ نصر ملك بابل فأحرق الهيكل وقوض أركانه وهدم جدرانه، وسبى جميع الرجال والشبان من كان منهم قادرا على حمل السلاح أو ماهرا في صنعته أو حرفته، ونقلهم جميعا إلى بلاده. وبقيت أورشليم مدينة مخربة تحت حكم البابليين فترة من الزمان. ثم ظهرت قوة الفرس
وملكهم قورش، فأغار على أورشليم وانضم إليه أشتات اليهود انتقاما من البابليين، فسمح لهم حينئذ بالعودة إلى أورشليم، وبنى لهم فيها معبدا، وهذا ما يسمونه الهيكل الثاني. وكما أحرق ودمر الهيكل الأول، أحرق ودمر الهيكل الثاني، وذلك عندما جاء الإغريق وحكموا أورشليم. فقد جاء الإسكندر المقدوني أولا، وكان شابا تتلمذ على أرسطو وعلى فلاسفة اليونان، وكان يحلم بأن ينشر حضارة اليونان في بلاد الشرق، ولهذا استقبل في البلاد التي فتحها بشيء من الترحيب، كما حدث عندما جاء إلى مصر، وحدث مثله عندما وصل جيشه إلى أورشليم، فوجد أحبار اليهود في انتظاره مرحبين، وأسرفوا في الترحيب، فأعلنوا أن كل مولود يهودي في تلك السنة يسمى بالإسكندر. ولم يدم الود بين اليونان واليهود طويلا، فجاء أحد خلفاء الإسكندر وأذل اليهود وهدم الهيكل، وأقام مكانه تمثالا لرئيس آلهة اليونان، وأمر بأن تذبح في هذا المعبد الخنازير، وحضر على اليهود الاختتان، وأجبرهم على العمل يوم السبت، وكانت عقوبة من يخالف هذا هي الإعدام. ظل الأمر هكذا حتى دخل الرومان مدينة القدس، وكان هذا سنة 63 قبل الميلاد، ورحب اليهود بالرومان مثل ما رحبوا من قبل باليونان. فأقام الحاكم الروماني هيرودس معبدا كبيرا يسمونه هم الهيكل الثالث، ولم يكن معبدا يهوديا، وإن كان يسمح لليهود بدخول بعض أرجائه، كان معبدا رومانيا. ثم ساءت العلاقات بين اليهود والرومان، فأمر الإمبراطور الروماني نيرون بأن تحرق أورشليم كما أحرقت روما نفسها، وتم هذا على يد أحد القواد الرومان يسمى طيطس، الذي أشعل النار في المدينة، فظلت مشتعلة شهرا كاملا. وأمر طيطس بهدم ذلك الهيكل، وما كان هيكلا، وإنما كان معبدا وثنيا رومانيا، وذبح جنوده كل من وجدوه في المدينة من اليهود، وكان ذلك سنة 70 بعد الميلاد. وقرر الحاكم الروماني إلغاء اسم أورشليم، وأطلق على المدينة اسم جديد فسماها إيليا كابيتولينا، وظلت تعرف بهذا الاسم حتى دخل المسلمون المدينة سنة 36 و600 من الميلاد. ولهذا تجد في العهد العمري نصا على أنه عهد أمان لأهل إيليا، وهو الاسم الجديد الذي غير اسم المدينة القديمة إليه. لما دخل المسلمون المدينة، تجول عمر بن الخطاب رضي الله عنه مع أسقف المدينة صفرنيوس، وهو أسقف المدينة، ليرى معالم المدينة، ولم يكن هناك معبد ولا هيكل يهودي واحد اندثر هذا كله منذ قرون وقرون. ومعلوم أن الصحابة رضي الله عنهم وعلى رأسهم عمر رضي الله عنه أقروا النصارى على ما كان هنالك من معابدهم، ولم يمسوها بسوء، فلم يهدموا منها شيئا ولم يستولوا منها على شيء. فلو كان لليهود معبد في مدينة القدس عندما فتحها المسلمون ودخلها بعد عمر بن الخطاب رضي الله عنه لأبقى ذلك على حاله، ولكن لم يبق هناك شيء. ومع ذلك فهم يدعون الحق التاريخي في المدينة، ويقولون إنهم أحق بها وأهلها، وأنها ملك خالص لهم، يقاتلون عليها إذ هي موعود الرب بزعمهم، وهم كذبة في ذلك وفي غيره،
لأن إرهابهم الصهيونية يرتكز على عقيدة لا يلتفت إليها المسلمون. العقيدة الصهيونية التوراتية التلمودية تقوم على أن اليهود هم شعب الله المختار، وأن باقي البشر جويين، أي هم أمميون أغيار خلقهم الله على هيئة البشر ليكونوا في خدمة بني إسرائيل. هذه عقيدة اليهود، أن الله خلقكم أيها الناس وأنتم أغيار، خلقكم على هيئة البشر لا تكريما لكم وإنما تكريما لليهود. هذا في التلمود، والتلمود مجموعة التعاليم والتقاليد اليهودية المنقولة شفهيا عن رجال الدين من حاقاماتهم.